هيدا بمشكل الله يطلع والله من ايدي. مين هي؟ خلينا نجرب. Sorry، فيك تجي شوي؟ نحن عم نعمل مثل challenge لنشجع العالم يروحوا على الجيم. معك دقيقتين من وقتك؟ إذا حامل لا ما فيني. إذا بتحملها هيك فوق راسك بس ما حدا يساعدك نعطيك مليون. شفتي هولي؟ بتقدر تحمليها؟ لا لا. إذا بتقدر تشيلها فوق راسك تربح مليون ليرة. اوه والله بنجرب. Okay بننقي نحن. Sorry مدام، بدنا شاب معنا. بدنا مدام، بنجرب. بدنا نرفعها لفوق. بسم الله الرحمن الرحيم، يلا 1 2 3. نحن ما فينا، هيدا بدها شاب صراحة. I'll try. You try alone? Okay. بس انتم فريق يعني اذا ايه ايه ان شاء الله تربح. يلا بس. Oh wow، oh wow. نحن اللبنانية خسرين. Very nice. Thank you. كيف بدك شاب؟ والله كيف بدك شاب او بنت؟ يعني صراحة هيدا بدها شاب صراحة. تفضلوا هول لكم. Thank you، thank you كثير. نحن اللبنانية خسرين، ما زبطت معي. يلا. Okay sorry، فيك تساعديها تحملها؟ ميرسي. بتعرفيها شيء؟ لا. ربحتي معنا. ما بعرفها. تفضلي. لا. هون مليون ليرة، هول لإلك. ليه؟ ايه دقيقة دقيقة دقيقة، فيك تساعديه يحملها؟ ربحتوا مليون ليرة. ايه. خليها تساعدك، عملوها سوا. سوا، ليش مش سوا؟ تا هيدي مبروك لك لان حملتوها سوا. ما بدها اياهم. بدنا ننقي شخص يساعدك فيها. مدام يلا سوا. They are filming and that we can handle and put it up and you can win 1 million Lebanese pounds. Let's do it. نه؟ شو بنعمل؟ قل لي انت. نجربه. دقيقة التليفون عم بيرن. لك وقتك هلا؟ لا ثقيل. You can try? يلا do it. لا خليها خليها هي لحالها نشوف. Ah meu Deus! So we can't fight with you. مبروك. هو حطتنا عم تحكي جد؟ Yes. بدنا نعطيها نصه. برافو، you win. وين راحت؟ هلا ما بعرف. خلص ما حملتوها سوا. يعني حملتها عني. ايه ايه ما مبروك. سوا كنتوا فريق. اول شخص بيجي من ناحية. Okay Sorry مدام، تقدري تساعديه؟ دي لا انا هيك تو، انا هيك اثنين. ما قبلت تساعدها. عجيب. تفضل هول لك. بقول لك شكرا. مبروك. شباب منا قبضيت هون. نجيب بنت. معقولة. بسم الله، هاي متينة صعب. بسم الله. زيح زيح. أنا ولا؟ يلا هلا. لحالها. ايه بسم الله. اللهم صل على محمد. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. تفضل هو مليون ليرة. شكرا شكرا. ايوه. ما خلتني احمل معه. بس برافو ربحته. تفضل هو مليون ليرة. Thank you. انا بلحقها وبعطيها. بدك تلحقها؟ بدي اعطيها. شو بدك تعطيها؟ اعطيها ما... لا لا هي معنا، هيدا ضرب. عن جد؟ كانت بطوكيو بال Olympics. بطلة الأولمبياد اللبنانية التاسعة عالميا لرفع الأثقال. تاسعة عالميا؟ شرفت بمعرفتي. الله عطتني معنويات لارجع العب رياضة من اول جديد. بدنا منك وعد بس. ايه. تخصصي حصة من هيدا المبلغ تتسجلي لو شهر بالجيم. ان شاء الله. نحن عم نشجع الرياضة بلبنان. في امل بالحياة. في امل بلبنان، لكن اللبنانية بلبنان والصبايا اللبنانية. بدي اطلب منك شغلة بالمقابل، لازم تعملي sport كل يوم. في شرط، بدك تروح تتسجل بالجيم هالشهر. Okay؟ خلص. هيدا ضرب لك يعني. ايه هيدا ضرب. معنا البنت. ما انا عم بقول شو انا قلت حرام بدها تقشط على الارض. هلا حرام عم شيلهم لحالها. تحملنا انا وياك. ما سمعت شو قلت لها؟ قلت لها ما في واحد خانقك يعني. هي كانت بطوكيو. You were representing Lebanon. لك وين وقعت انا؟ ايه يعني تخيل هي تاسع اقوى بنت بالعالم. يا حرام يعني يا حرام. Pity you يعني. Pity pity you يعني. Lucky husband. ما تطلع هيك. In bed. حرام. Like this, like this. انا عم فتش على هيك وحده لحتى ترجعني شاب لانه هول لك بس في شرط، لازم تتسجل بالجيم هالشهر. gym. okay. بدك الوقت. دبر وقت، ما في او بترد لي اياه. ما عرفتها؟ لا. هي بطلة ال والله؟ ايه ايه عرفت. ايه. هي مش يعني. فيك تمشي بس بدي ياخذ الميكرو منك. thank you. بدي اقول لك سر، انا ما بقدر احملها، هي عم بتضبها بالسيارة. الله يقويك. oh my God. فينا نعمل وحده بالرجعه؟ يلا بس لحالك هالمرة. يا بيي.